يلا، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. على السريع، قبل لا تشوفون الفيديو للاخير. بسم الله الرحمن الرحيم، يا هلا بيكم ورجعنا لكم بمقلب. بسرعة توقعوا، كتبوا لنا بالتعليقات. شوفوا شوفوا، اتوقع حلويات. وتي لا، هالمرة توقعوها شنو؟ قبل لا تروحون لنهاية الفيديو. حلويات حلويات. شوفونا هنا شنو؟ خوش توقعوا، يلا 1 2 3، قول بسم الله الرحمن الرحيم. يلا حارة حارة حارة، دير بالك تشوين، دير بالك دير بالك. شباب ما لكم علاقة بهذا الجدر، الصخام مال الجدر عادي، هذا كل جدر هي. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. اوقفي، كتبتونا بالتعليقات؟ شو تقول كتبوا؟ كتبوا. اوقفي اوقفي دره اوقفي. بابا انا هسه عالم كتبت حلويات، وعالم ايش كتبت؟ دولمه، وعالم كتبت مقلوبة. الصحيح شنو؟ شو درينا؟ ها؟ يا الله شوفهم، 1 2 3 3. صل على محمد وآل محمد. هالمرة يا هل توقعها مقلوبة بشرفكم؟ ها؟ ما ادري. يا هل توقعها مقلوبة. صل على محمد وآل محمد. تتوقعونها صحيح؟ مو تتوقعونها تروحون تشوفون الفيديو وتجون تقول والله شفناها مقلوبة. شباب شوف. وهسه لا حد يروح لنهاية الفيديو، قبل شوفوه وكتبوا توقعكم، والتوقع الصحيح هو الفايز. ويا اهل مشعلي المقلب. يلا نقول يا اهل مشعلي. اقول لك يا توقع صحيح يا اهل مشعلي المقلب. هوسي. يلا بالعافية.